غلط يا يحيى، غلط. ما كانش لازم تظهر قدام كل الناس وتروح الحفلة. ايه اللي حصل يعني يا سينو؟ لبست ملابس شبههم ورحت، والملكة قدمتني على اني مستشار ليها. ها، فين المشكلة؟ المشكلة في اللي بيحصل جوه القصر دلوقتي، وأكيد ظهور أي شخص جديد خصوصا لما يبقى مستشار للملكة مش هيعدي على رجال آمون بسهولة كده. بطل أفورة بقى يا سينو. أبطل حفورة؟ أنا مش بحفر يا يحيى، أنت دلوقتي اللي بتحفر حفرة هنقف فيها كلنا. أفورة أفورة مش حفورة يا سينو، ركز. ده عندنا زي بطل مبالغة كده، فهمت؟ وانت ايه رأيك يا أستاذ عصام؟ أنا غلطت؟ شوف يا يحيى، سينو يمكن معاه حق في اللي بيقوله، لكن بصراحة ما كانش ينفع تفوت حفل زفاف زي ده. ده الملك أمنحتب الرابع والملكة نفرتيتي، أشهر ملكات مصر القديمة. فعلا أنا دايما بسمع اسمها. الملكة نفرتيتي لها دور كبير في اللي جوزها بيقوم بيه بعد كده، واسمها معناه الجميلة وصلت، وفي زماننا لها تمثال مشهور جدا بيجسد وجهها. معنى كده إن الملكة تي مش هتبقى موجودة؟ بالعكس، هتكون موجودة وهتدعم الملك. هلاقيها منين ولا منين؟ من اللي ظهر قدام الناس كلها وهيتسبب في كارثة، ولا من اللي بيقاطعني ويرد مكاني؟ أنا زهقت وهسيبكم وامشي. خلاص بقى يا سينو، ما تبقاش عامل زي ماما كده. كل ما نعمل حاجة تقول لنا هسيب لكم البيت وامشي.